عليكم. كده. جمعة 113. راك تشوف الشرطة اش داروا لنا تاع مستغانم، مرمدونا، حسبي الله ونعم الوكيل. وهذا رمضان والصيام. عليك عليك خويا، عليك كل شيء. ما السروال هودوه لي، ارجع السروال هودوه لي، ويدي نقول ودي السروال ما هو تخليني نطلع. قضبوني يديا وكرعي ورافديني قدام الغاشي، وواحد ولا يخبش فيا هكا بيده، هكا هكا بيده بيده، ما طاش ندرق على وجهي. بصح حسبي الله ونعم الوكيل. ودرت الطبيب، ودوني على الطبيب، قال لك مضروب، قلت له بين ندير certificat، قال لي تال غدوه ان شاء الله اروح ودير certificat. المهم même شال بوعبسه تاني ضربوا. هذه حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. بياري surtout بياري. هذا صاحبي اللي كان في النقطة تاع المركز تاع ال trois points تاع من ضربوا. هذه الداخل ثاني كاع كون قلع السروال، عليك السروال كاسكيطه داوالي، طانوني وحده دروك ما كان والو. هذيك السروال من هذه. حسبي الله ونعم الوكيل. اتفرجوا يا مواطنين اتفرجوا. والازرق ما دارولاش كيما هكا. ما دارولاش كيما هكا. PV الازرق داروا لها 4 شهور طلقوا. ال PV شا دير شا ما دير، شا تخدم شا ما تخدمش، وقتاش خرجت وقتاش خرجت، ولا رحت للجزائر ولا ما رحت. ضربك في السونترال؟ لا ما ضربونيش السونترال، ضربوني مين جاو يعتقلوني. انا ثاني. ولا ومين كانوا قاضبيني بال talon تاع البياري، ولا يضرب فيا، يمشي ويضرب فيا كيما كان بال talon وكاع الناس شافته. المهم حسبي الله ونعم الوكيل في الشرطة. والله ما انا حابسه وكملوا فيها غير بالسلميه. طيبوني. الله ونعم الوكيل. زيادهم جابوهم بالقدر بالوطن.